يا طه، لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. يا الله يا الله يا الله، انا قادر اسوي شنو يا ربي؟ يا ربي، امرق من ولاد دارفور، اطلع من اوكامبو اقع في الكوليرا، امرق من الكوليرا اقع في موسى هلال. انا يوم اطير عيشتي، انا يوم اطير عيشتي. انا ده الرؤساء ده كلهم مرتاحين الا انا ده. اي اي، يا ولد طه، طه تعال يا ولد، شوف لي التليفون ده وين. يا طه، يا ولد طه، اي طه، شوف لي موزة يا طه. اي اي، النبي شوف لي موزة يا طه. لا اله الا الله. تعال يا ولد طه، تعال يا ولد، تعال شيل الطشت ده يا طه. اي طه، تعال يا ولد. لا اله الا الله، يا ولد شيل مني. اي اي، لا اله الا الله. الو، منو معاي؟ اهلا، الله يسلمك يا اهلا موزه، كيف حالك؟ الله يسلمك، الله يبارك فيك يا موزه، الله يسلم. والله يطرشني يطرشني طرش الترب يا موزه، ما سمع 200 200 بقى لا علي 200. لا اله الا الله، ما كلموني. يطرشني خالتك حق المؤتمر الوطني منكسر فيها، منكسر في اللسان. لا والله ما سمعت بيكم. يطرشني يا موزة، يطرشني طرش الترب. تعال يا طه. حي من الركب، حي من اللسان والكوليرا. يا الكوليرا تخش على العدو ما صاحب. لا اله الا الله. حي. طه، يا ولد طه، طه تعال يا ولد، تعال يا ولد، دليفري ترامب. هاي هاي، الو، who speaking؟ دونالد، ازيك يا دونالد؟ كيف حالك؟ How are you؟ وين يا انا كويسه. انا يا دونالد، انا يا ترامب، انا يا ترامب العافية وشوف علي. وين يا ترامب؟ وحياتك انت وحياة العلم الامريكي ده، انا يا ترامب منكسر في نيسان والكوليرا، ما بجي كيفين. انا يا ترامب مع العراق دي 27 سنة في الحصار ده. النبي طالما مرتين من الحصار ده يا ترامب ما تدخلني فيه تاني. النبي هاي، شكرا يا ترامب، تسلم يا ان شاء الله. هاي مريحاك القرشات دي، ما احنا عندنا حاجة يا ولدي، كان عندنا حاجة كنا اديناها كلها. هاي تسلم يا ترامب، الله يسلمك. دعواتك يا ترامب في الكنيسة ان شاء الله ما بتضر. يسلمك. هاي طه، طه يا ولد طه، تعال تعال اديني نمرة الملك سلمان. هاي هاي، هلو، عليكم عليكم، منو معاي؟ الملك سلمان، عليكم السلام والرحمة. يا هلا يا هلا بيك، يا هلا بالربع، يا هلا يا هلا بالسيارة، يا هلا. تعال، معلش معلش، الملك سلمان. طه تعال شيل الطشت ده يا ولد. يا اي لا اله الا الله. معلش يا معلش، والله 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 يا جلالة الملك من قد فيني يسهل يسهل عدوك. اي اي، والله والله كنت بجيكم، والله والله اجيكم واقف معاكم. اي لكن معلش. اي اي، أعزو. لا اله. قال مجلس التعاون الخليجي. طه، يا طه تعال اديني نمرة الحلبي ده. اي اي، الو الو، منو؟ عبد الفتاح، ازيك يا سيسي؟ عملتها حريف، بعرفك. اي اي، من والله يا سيسي، او هو اقول لك والنبي تسمعها مني، والله يا سيسي من قد بيني كوليرا. والله انت بس يعني فاكين فينا الطماطم الموبوءه دي وفاكين فينا الحاجات دي، ما هو كلها بتاثر على خالتك. هاي اثرت في خالتك تاثير شديد من ناحية الركب ومن ناحية المفاصل. هاي يا طه تعال تعال يا طه، شيل الطشت ده، خليني اتكلم مع خالك. مالي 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 مال قطر ومالي مال تميم يا ابن عندي وقام معاهم يا ابن جبت بس امشي، والله ما بخش معاهم. يا ولد طه تعال شيل، يا طه، يا ولد طه تعال شيل الطشت ده يا ولد. حي الله حيا حي، يديني العافية ان شاء الله، يديني العافية ويتم المرحلة الجاية وانزل انتخابات ثانية ان شاء الله. هاي يا ولا معارضه، الحمد لله لا عندي معارضه، وناس المعارضة يا ما فيشين، والتمرد انتهى. يقوم علي الاسهال ده. لا اله الا الله. يا طه طه، لو تعال يا طه. حي الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. تكبير، الله اكبر. والتهليل. لا اله الا حي. الصومالي قال الكوليرا دي اصعب من الملاريا. يا ابو قردة، ابو قردة بتاع الصحة، انت يا طه، تعال شيل انت يا طه وزير الصحة، وزير الصحة يا طه، يا فيهم يا وزير الصحة، يا هو الدكتور ده اسمه اي معانا ده بشير الصغير ده ولا بقردة؟ ها يا فيهم. حي، لا اله الا الله. يا طه بسألك انا، وزير الصحة يا فيهم، يا هو حميده ده ولا الثاني؟ يا طه انا بس طلعت لي ولا ابقرة ده اسمه الجديد ده جابه ده، هاي من ناس الحركة، من الناس عبد الواحد ده ولا مني قلنا ما بعرفه. حي، لا اله الا الله. الله، والله والله انا ما بخش. ما طه، تعال تعال يا طه شيل الطشت ده. والله ما بخش، ما بحرج نفسي، ما بحرج نفسي مع مجلس التعاون الخليجي. انا القاها من وين؟ يشيلوا مشروع الجزيرة يشيلوا. انا تم اي تعالوا في كافوري دي، في كافوري، في كافوري الكوليرا جاتني. هاي هاي معارضة انتهت، الحمد لله رب العالمين. الله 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 كريم علي، المعارضة انتهت. الشكل في روح عندي انا يقوم عليه الاسهال. حي، يا الله، لا اله الا الله. طه، تعال يا طه، طه تعال يا ولدي شيل الطشت. شكرا يا طه، اسلم يا طه، الله يسلمك. حي، يا الله. يا اخواني تراجي وين؟ ها؟ تراجي قال نعم، تراجي دي بس، تراجي دي يا اخوانا. يا ولد طه، يعني اديني تراجي. هاي، الو الو، تراجي كيف حالك؟ ليس اجي يا تراجي، ما بتيجي تشوفي خالتك حج المؤتمر الوطني، ما من قد فيها اسهال مع الكوليرا دي جابوها لي. هاي جابوها الغرة التافهة جنبنا دي، جنب كافوري دي. هاي هاي ان شاء الله كويسه. اعمل حسابك من خور ابو عنجل، المحلات دي برضه جاتها في مجلس التعاون ده. اقصد مجلس التعاون يطير يا تراجي، يعني في المجلس، في البرلمان ده. هاي جنبكم هناك. هاي الخور الخيران ده اللي بيجيب الكوليرا يا تراجي. يا بنتي انت كمان جاي من كندا، بطنك شوية ما بتحتمل الحاجات ده. حي، يا الله، يا طه، يا طه، يعني من الكوليرا. حي، ما تعلنوها، ما تعلنوها كمان فضايح، ما تسوي لي انه فيك تفتح فيني جبهة ثانية. يعني كيف الجبهة المفتوحة فيني دي؟ يا ولد طه، تعال شيل الطشت ده.